اهلا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت نهضر لكم على هاد السيرو ديال الحلق. زوين بزاف، انا خديتو اليوم. هذا السيرو ديال العرق السوس. عرق السوس كيهدن الاخر. انا عندي الكحه والحلق ديالي مجروح، كيهدن الحلق مزيان، رخيص. انا اول مره كنستعمل هذا، منين شربته كحيت واحد المره ولا من قبيله حتى لدابا. ايه، كنت كنستعمل واحد اخر. هذا ما غاليش بزاف، سمحوا لي على الهضره، انا عيانه شويه. هذا ما غاليش بزاف، 2 اورو شي حاجه ولا 3 الاورو كاع. وكدير 6 المعالق كبار في النهار، يعني كتوزعهم هكا شويه الفطور والغداء والعشيه كل ما كليتي. مزيان. المذاق ديالو انا شويه ما عجبنيش. وكيهدن، ولكن المذاق ديالو ديك الحرقه اللي كانت عندي في الحلق سامارش، ولكن مزيان، ولكن المذاق ديالو ما عجبنيش. المذاق ديالو ديال الحرق الصوص ما عجبنيش. عرق